هسه قدامكم واضحة اللاب 1 مال الانسترومنتس وماتيريالز. إذا واضحة بس ذكرونا بالتعليقات، هاي نبدي بيها. تمام. أول شيء عندنا الأدوات اللي احنا نشتغل بيها بالمختبر، المين انسترومنتس بالدراسة مالتنا بالستاديز، السايتوجينيتك ستادي اللي هي مال الوراثة مال الخلايا اللي نشتغل بيها بالمختبر. أول شيء عندنا الووتر باث والأوفن، هاي بشكل عام ذني الأدوات الموجودة لازم بكل مختبر، الانكيوبيتر، الحاضنة نوديه بالفريزر والريفرجريتر، الستيرال هود، اللايت مايكروسكوب، الكولينج سنترفيوج، السنسيتيف الكترونيك بالانس اللي هو نشتغل عليه، والبي اتش ميتر والماجنتيك ستيرر والفورتكس والاوتوكليف والديستيلر. هاي الادوات بالسايتوجينيتك. هسه راح نجي الزجاجيه اللي همينه بالسايتوجينيتك، الجلاس وير، سنترفيوج تيوبس والكابيلاري تيوبس والبايبيت والسلايدز اند كفر سلايدز والفلاسكس والبيكرز والبتري ديشز والسلندرز اللي عندنا اثنين نوع، الجراجويتد والسلندر العادي المدرج والغير مدرج، والتست تيوبس والبلاستيك كفر والثرموميتر. هاي الادوات الزجاجيه. هسه راح نجي على البلاستيك ماتيريالز ايضا بالدراسه السايتوجينيتك مالتنا، اللي ان الكيوفيت والسرنجز والهيبرنايز تيوبز وذ فور بلاد كولكشن، التيوبات اللي بيها ماده الهيبارين، والديسبوزبل بتري ديشز اللي هن البليتس اللي نقدر نستغني عنها الاستعمال مره واحده. هسه على المواد الكيميكالز اللي ايضا موجوده بالسايتوجينيتك ستدي. هاي الماده المستخدمه لسحب الدم اللي هاي اسمها RBMI 1640، والنوع الثاني ال 15، والنوع الثالث 199 TC والى اخره. هذني مواد كيميائيه نستخدمها لسحب الدم. الانتي بايوتيك مثل البنسلين، ستريبتومايسين والنايستين والى اخره. النقطة الثالثة الفيتال كالد سيرم for human plasma as growth، اللي هذا نستخدمه للبلازما مال الدم كنمو، عامل نمو. البلازما اللي احنا اكثريتنا نعرفها اللي هي اليلوش ليكويد كومبوننت اللي حجمه يكون 55% من الدم الموجود بالجسم الانسان. البي اتش اللي هي فايتو هيماتوجلوتينين جروث فاكتور، هذا عامل مال نمو موجود بالمواد الكيميائيه، ايضا موجود وين؟ بالسايتوجينيتك ستاديز. الهيبارين انتي كوجولانت والكولسيمايد والهايبوتونيك سوليوشن KCl4 سيل لايسيز والميثانون جليشيال اسيتيك اسيد الفيكساتيف، والكيميكال ستينز اللي جمزه ستين اللي احنا نستخدم الجمزه والليش ما ستين قلنا وين؟ بالتحاليل مال ماده الفسلجه اللي هو مثل انواع التحاليل BCV والى اخره، والبلاد سمير العفو استخدمها ليكشف عن ثلاث شغلات اساسيه اللي هي الوايت بلاد سيلز والريد بلاد سيلز والبليتلتس اللي هي ثرومبوسايتس، ديايونايزد ديستل ووتر، والبفرز مثل ال NaHCO3 مثل ما مذكور قدامكم keep the pH at 6.8. الحموضيه مال هذا البفر بقيها بهذا المعدل. والبيولوجيكال ماتيريالز مثل البلاد والبادي فلويد والليمف تيشيو لايك ليفر كدني بون مارو ECT الى اخره. هسه راح نجي على الكيميكال كارسوجينز، المواد المسرطنه الكيميائيه. working with carcinogen substances only if you can avoid it. less dangerous reagents or solvent can often be substituted for carcinogenic one in chemical reactions. لازم أنا من أشتغل بهاي المواد المسرطنة الكيميائية لازم يعني أتوخى الحذر. One should try to choose synthetic routes which avoid carcinogenic reagents and intermediates. The risk can be reduced by careful technique and the use of protective and safety equipment, and work in a fume hood and use dust mask and disposable gloves and cover with vinyl with foil. هاي ذني كل الإجراءات نستخدمها احنا، لازم نلبس جلافز والماسك مالتنا على مود نتجنب هاي الإصابة بهذه المخاطر أو المواد الكيميائية المسرطنة. نحكي على مواد كيميائية بس مسرطنة. Work with carcinogens only in closed apertures، يعني من نشتغل بمواد مسرطنة لازم مكان مغلوق.
The chemical carcinogens cause transformation of normal cell into cancer cell appears to be an irreversible process. هاي المواد المسرطنة الكيميائية شو السبب؟ بتسبب لي تحول الخلايا الطبيعية الموجودة بالجسم إلى خلايا مسرطنة بعد ما لها أي طريق يعني للرجعة أنه ترجع كخلية نورمال، خلية طبيعية. من صارت خلية مسرطنة هذا هو تبقى على هذا الحال. The main carcinogenic dyes is ethylene bromide. الصبغة الرئيسية والأساسية موجودة بالمواد المسرطنة اللي هي ethylene bromide، هاي اسمها. هسه نجي السيفتي بالمختبر، الإجراءات اللي احنا راح نتخذها أو نسويها على مود نتوخى الحذر من الإصابة بالأمراض. So the main rules in laboratories are each student must wear a coat, laboratory coat, pipettes or solutions by mechanical suction or aspirator bulb, never use the mouth. يعني ما نستخدم الفم، نستخدم البايبيتا مالتنا ونلبس اللاب كوت. و do not use any flammable solvents and reagents near open flame. أبد ما نستخدم أو نلمس المواد القابله او المحاليل القابله للاشتعال او نقربها على فليم اللي هو الشعله او النار. نتحذر من هاي الامور كلها. Handle the flammable solvents and reagents under a fume hood. Wear gloves when handling infectious substances near an open flame. هم نلبس الجلافز مالتنا والكوت والبايبيتا نتوخى الحذر من نستخدمها. If strong acids or base built, wipe them immediately using copious amount of water and great care. إذا كمية قوية من الحوامض وقعت، يعني مثلا أنا قاعد أشتغل وقع هاي شو اسمه الحامض، مجرد أني رأسا أمسحه كمية كبيرة من الماء على مود أتوخى أو أتجنب الإصابة من هذا الحامض. No where the fire extinguisher is located and how to use it. الطفاية اللي هي هاي كلها احنا اجراءات سلامة موجودة بالمختبر. الطفاية مالتي لازم اندل مكانها وين واعرف شلون استخدمها. To remove solid reagents use spatula. حتى اشيل المواد الصلبة استخدم الملعقة السباتشولا. Label all laboratory bottles. Never return an excess reagent to its bottle. وابد ما ارجع انا مجرد مثلا عندي محلول طلعت من عنده كميه اريد اخليها الغير تحليل، هاي المحلول من مثلا كملت وخليت هذا التحليل بقى فائض من هذا المحلول، ما يصير ارجعه للمكان مالته مره الاخ. يعني البوطل اللي انا استخرجت من عنده الرياجنت ما يصير ارجعه، اذبه بالديسبوزل اريا. replace covers, tops or cork on all reagents bottles as soon as no longer are used. Never taste any chemical and be caution when you smell a liquid. ما يصير ابد نتذوق او نشتم المواد هذني الكيميائيه الموجوده بالمختبر. always pour acids into water for dilution. never do the opposite. ومن اريد اخفف راسا اصب المحاليل الى المي، مو بالعكس المي الى المحلول، المحاليل الى المي على مود اخفف. and pour strong acids and bases slowly. if blood or another blood body fluid comes in contact with the mouth، اذا دم او سائل من سوائل الجسم صار بالحلق، spit it out immediately. rinse the mouthful of tap water, never swallowing but this reading on each mouthful. اللي رأسا نستخدم الماء عقم بحلق يعني واتخلص من هاي المواد. هاي كاجراءات يعني سيفتي انا استخدمها بالمختبر من نشتغل كتقني. وهاي هنا أنا عندي الكيميكالز لازم اتوخاهن، نمشي على كارسينوجينز مواد خطره مسرطنه، والكيميكالز والبلاستيك ماتيريالز والجلاس وير ومين انسترومنتس الموجوده بالسيتوجينيتك ستدي. هاي كلاب 1. احد عنده سؤال بيها على مود نبي نبلش باللاب 2 طلاب؟ واضحه تمام.
هاي عندنا lab 2 medical genetics. Medical genetics involve an application of genetics to medical practice اللي هنا يضمن شنو studies of inheritance of disease in families، دراسة المواد الأمراض الوراثية الموجودة بالعوائل، الهيستوري مالته يقصد بالعائلة هاي. The mapping of disease genes to specific locations on chromosomes، واتبع الجينات مال الأمراض الموجودة بالشخص، اتبع الكروموسوم مالته والموقع مالته وين هذا يصير. Analysis of the molecular mechanisms through which genes cause disease, the diagnosis and treatment of genetic disease، وتشخيص ومعالجة الأمراض الجينية أو الوراثية. Types of genetic disease، عندي أنواع الأمراض الجينية والوراثية. الchromosomal disorder والdisorders in which single genes are altered العفو ميندالين، والmultifactor disorders والmitochondrial disorders. Chromosomal disorders which large segment of the whole chromosome is missing, duplicated or altered، اللي هو قطعة كبيرة تكون من الكروموسوم بشكل عام اللي هو تختفي أو تتضاعف أو تتغير. These disorders include diseases such as Down syndrome and Turner syndrome، اللي تتضمن متلازمة داون سيندروم اللي هي يسموها متلازمة المنغول، اللي هو الشخص يكون من مثل دول المنغوليين، يعني هو المنتلي ديسيبلد، المعاق عقليا يسموه. والترنر syndrome disorders in which single genes are altered Mendelian conditions on single gene disorder، يصير تغير بجين واحد او اختلال بجين واحد. for example cystic fibrosis، تمام، sickle cell disease and hemophilia، ثلاث امراض عندي هنا يصير بتغير بالسنجل جين ديسوردر، جين واحد يتغير. المالتي فاكتور ديسوردر، العوامل العديده اللي يصير بها تغيرات او اختلالات which are due to combination of multiple genetic as well as environmental causes، اسباب بيئيه او تغيرات او تضاعفات بالمواد الجينيه. causes many birth defect، for example cleft lip and or cleft plate palate, heart disease and diabetes. هذين الامراض تسببهن المالتي فاكتور ديسوردرز، وعندي هاي انا الامراض اللي تسببهن سنجل جين ديسوردر والامراض الكروموسومال ديسوردر. كل ديسوردر موجود، كل نوع من الجينيتيك ديزيز يسبب لي اختلال او امراض. نجي على اخر نوع الميتوكوندريال ديسوردرز، small number of disease by alterations in the small cytoplasmic mitochondrial chromosomes، اللي هو أعداد قليلة من الأمراض موجودة أو تسبب بالتغيرات اللي تصير بالسيتوبلازم اللي موجود بالكروموسوم بهذا البيشنت. هاي كتايبس اوف جينيتيك ديزيز. هسه راح نجي على الكروموسومال ستدي. Chromosomes، إذا أريد أعرف شنو يعني chromosomes، are rod-like deep staining bodies found within the nucleus، موقع مالتها بداخل النواة. They are composed of DNA و RNA وبروتينات. من يتكون الكروموسومات؟ من DNA والRNA والبروتينات اللي يحملن المواد أو المعلومات الوراثية والجينية. هاي chromosomes. Each human cell contains 23 زوج ما عدا ال RBC من الكروموسومات. ليش؟ because it has no nucleus، اللي ال RBC بدون أي نواة. إذا كل خلية بداخل الإنسان تحتوي على 46 كروموسوم ما عدا خلايا الدم الحمراء، لأنه ما بها أي نواة بداخلها. الجاميت سيلز sperm or ovum، اللي هي خلايا الأمشاج or sex cells normally containing a haploid number of chromosomes، يحتوين على أعداد فردية من الكروموسومات. Humans chromosomes are rod-shaped, V-shaped, J-shaped only during cell division. هذني أشكالهن خلال فقط الانقسام الخلوي، هذني الخلايا يصير هيك أشكالهن. The chemical constituents of the chromosomes are، المكونات الكيميائية الموجودة بالكروموسومات. هسه احنا عرفنا تعريفها وعرفنا من شنو يتكون. هسه المكونات الكيميائية DNA، RNA، هيستون والأسيتيك بروتينز.
The centromere المركز, it is the primary constriction of the chromosome and is the region where the two sister chromatids are joined in the metaphase chromosome. اللي هو ملتقى السيستر كروماتيدز تو سيستر كروماتيدز بالمرحلة الميتافيز كروموسوم اللي هسه راح ناخذها. Autosomal chromosomes, any chromosomes other than 6 chromosomes. يعني كل الأنواع الكروموسومات ما عدا 6 chromosomes. 6 chromosomes X and Y chromosomes which differ in male and female. يختلفن بالميل بالفيميل. للفيميل قلنا XX وللميل XY. These chromosomes are responsible for sex determination, تحديد الجنس مال الجندر مال الطفل اللي راح يجي مثلا. The classification of chromosomes, هسه راح نصنف الكروموسومات. All chromosomes can be classified based on the number على الأعداد مالتها إلى acrocentric والmonocentric والdicentric والpolycentric. Acrocentric absence of centromere and this type is not found in human. موجود بالإنسان only one centromere. بالmonocentric found and this type found in human. فقط centromere مركز واحد موجود وهذا النوع من الكروموسومات موجود بالإنسان. Dicentric, 2 centromeres are found within the chromosome. نوعين من الأنواع السنتروميرز موجودة بداخل الكروموسوم. Polycentric, more than 2 centromeres are found. وبالآخر نوع أكو more than 2 centromeres are found. يعني أكثر من centromeres، أكثر من مركز موجود بهذا النوع. هسه إذا نصنف الكروموسوم حسب اللوكيشن of centromeres، حسب المكان أو موقع السنتروميرز الموجودة بالكروموسوم. تيلوسنتريك، أكروسنتريك، سب ميتاسنتريك وميتاسنتريك. أول واحد السنترومير located at one end of the chromosome، وهذا النوع ما موجود بالإنسان but in mouse، فقط بالفئران. التيلوسنتريك. Acrocentric, the centromere is located near one end. أيضا هذا النهاية الموقع مالته بقرب أو يعني بجانب نهاية واحدة من الكروموسوم. الأكروسنتريك مثل ما نلاحظ مالتنا بنهاية الكروموسوم يكون واحدة من النهايات الموجودة. being the subterminal in position. Submetacentric، هذا submetacentric هيك يصير شكله. the centromere is located in the upper arm. بالupper arm هاي الذراع الطويلة يصير هنا أو هنا عندي هنا اللونج arm، عفوا هنا هاي يكون هنا مكان السنترومير. الميتاسنتريك، the centromere is located in the middle of the chromosome. الميتاسنتريك يكون في منتصف الكروموسوم مثل ما نلاحظ هنا بنص الكروموسوم. هاي التايبس اوف كروموسومز حسب اللوكيشن. A type of chromosomes based on the location of the centromere and the length of the chromosome. وطول الكروموسوم is the type of classification which is now depend on. أكثر واحد نعتمد عليه بتصنيف الكروموسوم هو هذا النوع الأخير اللي هو جروب A وجروب B وC والD والE والF والG. الجروب A include chromosomes اللي تحتوي أرقام 1 و2 و3 وتكون هي أطول أنواع الكروموسومات الموجودة. والسنترومير موجود بميدل اوف ذا كروموسوم اللي هو الميتاسنتريك. هذا مثل هذا الميتاسنتريك يكون الجروب A السنترومير بنص الكروموسوم. الجروب B included chromosomes اللي هو أرقامها 4 و5. هاي الكروموسومات are long and the centromere is off center. جروب C included chromosomes اللي هي أرقام الكروموسومات بجروب C تتكون من 6 و7 و8 لحد 12. and X chromosome اللي هي هاي these are long and submetacentric. إذا تكون طويلة و submetacentric. جروب D include chromosomes الأرقام مالتها 13 و14 و15. These chromosomes are short and acrocentric. تكون قصيرة. include الجروب E included chromosomes number من 16 ل 18 وهاي الكروموسومات تكون قصيرة و submetacentric. Group F included chromosomes number 19 وال20 وهاي تكون قصيرة وميتاسنتريك. والجروب G included chromosomes number اللي هو من 21 و22 والY. They are the shortest chromosomes and acrocentric اللي هي أقصر أنواع الكروموسومات وتحتوي على الأكروسنتريك.
تمام. هسه نجي على الستركتشر والفانكشن مال الجينات والكروموسومات اللي هن الوظائف والهيكليه والتركيب للجينات والكروموسومات. Somatic cells are diploid having 22 pairs of autosomal chromosomes. تكون زوجيه تحتوي على 22 زوج من الاوتوسومال اللي هي الخلايا الجسميه and one pair of 6 chromosomes وجزء واحد من 6 chromosomes. Gametes are haploid. اذا فرق الجاميت عن السوماتيك، السوماتيك تكون دايبلويد والجاميت تكون هايبلويد تحتوي على 23 زوج من الكروموسومات. The diploid number of chromosomes is maintained in successive generation of somatic cells by the process of mitosis while the haploid number is maintained through meiosis. هسه نجي على الجينز اذا اريد اعرفه شنو هو the unit of inheritance، وحدة الوراثة والموقع مالته on the chromosome of gametes، كروموسومات الامشاج as well as the somatic cells وخلايا الجسمية. They passed from the parents to progeny through successive generation، ينقلن من الآباء إلى الذرية الجينز. After fertilization of human fertilization، بعد التخصيب the human is estimated to have 5000 إلى 10000 structural genes. الإنسان مقدرين له إنه يحتوي على 5000 إلى 10000 نوع من أنواع الجينات. That code an error or mutation in one of these genes often leads to a recognizable genetic disease. وإذا عندي صار مشكلة أو خطأ بهذا الجين راح يسبب لي أمراض جينية معروفة. تمام. هاي اللاب 2 مالتنا اللي هي الميديكال جينيتكس. اكو احد عنده سؤال عليها؟ واضحة؟ تمام. هسه ايش عندنا؟ احنا عندنا اللاب 3 اللي هو السيل ديفيجن. واضحة قدامكم طلاب الصورة؟ تمام. السيل ديفيجن is a process that is responsible for the creation of new diploid cells from existing ones، اللي هي عملية مسؤولة عن تصنيع خلايا زوجية تكون نين من الخلايا اللي قبلها. يعني شيء يصنع شيء، خلية تصنع خلية، بس تكون دايبلويد مو هايبلويد through nuclear division خلال انقسام النووي. الميتوسيس and cytoplasmic division cytokinesis before dividing a cell should replicate its contents. قبل ما يقسم الخلية لازم يضاعفن المكونات مالتها. This occurs during interphase. The alteration of mitosis and interphase is referred to as the cell cycle، اللي هو التغير يصير بالميتوسيس ومرحلة الانترفيس نرمز إليه أو نعرفه بدورة حياة الخلية. Cell cycle the phases through which a cell passes its divides consist of 4 well categorized stages. يتكون من 4 مراحل أو تقسم إلى 4 مراحل. The length of the cell cycle varies from one cell type to another، وتختلف أنواع الخلايا من نوع إلى آخر. The rapid dividing cells such as epithelial cells that lining the intestine and the lung، ويكون مكان الخلايا الطلائية موجودة هنا تبطن بالأمعاء والرئة. The cycle may complete it in fewer than 10 hours. Other cells such as liver cells and neurons are completely lose their ability to divide and replicate in adults. قلنا السيل سايكل عادة تتم دورة حياة الخلية تتم ب10 ساعات أو أقل. هسه راح نعرف شنو الفيسز. لأن G1 phase gap is the interval between the mitosis and the onset of DNA replication، وخلال هاي يتم صناعة ال RNA والبروتينات. ال S phase مرحلة التصنيع، خلال هاي راح يصنع ال DNA والبروتينات. وال G2 phase اللي هي gap 2 the interval between ال S تكون بين ال S phase والميتوسيس اللي هو next step. Some DNA repair takes place and the cell prepares for mitosis.
هنا راح يكون DNA repair ياخذ مكانه هنا والخلية تتحضر للميتوسيس. Mitotic phase. During the phase many crucial and complex processes take place. هنا راح يصير عمليات كثيرة بهاي الفيس اللي تكون آخر وحدة بيها. أجي على البروفيس والميتافيس والأنافيس والتيلوفيس. للبروفيس. During this phase the first mitotic stage أول مرحلة من انقسام mitotic the chromosomes become visible under a light microscope as they condense and coil. الكروموسومات راح يكونن واضحات إذا نشوفهم بالميكروسكوبات وتكون شكلهن كثيف وملتف. The two sister chromatids attached at a point called the centromere. وكروماتيدات الشقيقتان يتصلن وين بمرحلة أو نقطة نسميها السنترومير اللي هو المركز مال الكروموسوم. The nuclear membrane disappear. الغشاء أو الغلاف النووي يختفي بمرحلة البروفيس. هاي كلها تصير بالبروفيس. The spindle fibers began to form. These radiate from two centrioles located on the opposite side of the cell. والياف المغزل تبدي تشكل بالبروفيس. هاي كلها بالبروفيس. راح نيجي على الميتافيس. The chromosomes reach their highly condensed state. أكثر مرحلة توصل بها كروموسومات بالتكثف هي بالميتافيس. They are easiest to visualize microscopically. وأقدر أشوفهن بالميكروسكوب بصورة واضحة. For this reason clinical diagnosis of chromosomal disorder is usually based on metaphase. وإذا أريد أشخص مثلا أمراض متصلة بالجينات بهذا المريض مثلا اللي أني أريد أفحصه أكثر مرحلة أقدر أعتمد عليها بتشخيص هذا المرض اللي هي مرحلة الميتافيز. الأنافيز. During this phase the centromeres of each chromosome split allowing the sister chromatid to separate. يسمح للكروماتيدات الشقيقتان بالانفصال and pulled by the spindle fibers towards the opposite sides of the cell. ويتم سحبها أو تنجذب عن طريق خيوط المغزل بالاتجاه المعاكس للخلية. At the end of the cell contains 92 separated chromosomes half lying near each side of the cell. وبالنهاية راح تتكون الخلية من 92 كروموسوم منفصل. تمام. هسه راح نجي لآخر مرحلة اللي هي telophase. The final stage of mitosis is characterized by the formation of new nuclear membranes. آخر مرحلة من انقسام الميتوسيس وتتضمن أو الخصائص مالتها تكوين أغشية نووية جديدة حول each of two sets of chromosomes اللي يتكون من 46 كروموسوم. حول كل كروموسوم مجموعة من الكروموسوم تتكون أغشية نووية جديدة. The spindle fibers disappear and the chromosomes begin to condense. ألياف المغزل قلنا راح تختفي هنا والكروموسومات راح تبدي بالتكثف. Cytogenesis occurs. هذا الانقسام راح يصير هنا after nuclear division which results from equal division of the cytoplasm into two equal parts. Two identical راح يصير بالأخير two identical daughter cells are now formed. هاي كل اللي راح يصير بالتيلوفيس. The meiosis phase. احنا شرحنا شنو ميتوسيس. هسه راح نيجي على الميوسيس. Meiosis takes place only in the ovaries and testes, a process involving one duplication اللي تتضمن عملية تتضمن تضاعف واحد of the DNA and two cell divisions وانقسامين للخلية ماتي. تمام. Meiosis 1 and Meiosis 2 بنوعين. Reduces the number of chromosomes from the diploid number 2n 46 to the haploid number n اللي هو 23. إذا الدايبلويد هنا نطلق له بالميوسيس 2n اللي هو يتكون من 46 كروموسوم. راح ينخفض وين إلى الهايبلويد يصير أحادي اللي هو 1n أو بدون واحد اللي هو أحادي 23. Each gamete produced contains only one copy of each chromosome. كل خلية تحتوي على نسخة واحدة من الكروموسومات. هاي بالخلايا اللي نحكي بها مساج. Fertilization restores the diploid number in the zygote.
ويتم تخصيب الأعداد الزوجية الموجودة بالزيغوت. تمام. فإذا هنا أكو بالسيل سايكل 4 مراحل، وقلنا السيل على مود السيل سايكل على مود التم لازم تاخذ 10 ساعات أو أقل، وبخلايا الليفر وخلايا النيورونز تفقد القابليه مالتهم على الانقسام الخلوي. ولا خلايا الانقسامات لو ستيجز الاربعه قلنا البروفيس والميتافيس والانافيس والتيلوفيس. حدث طلاب اكو سؤال؟ تمام. هسه نحول على اللاب 4. هاي اللاب 4 مثل ما واضحه قدامكم اللي هي سايتوجينيتك. راح اتعرف على شنو السايتوجينيتك اذا اريد نفهم تعريف مالته: دراسه المواد الجينيه at the cellular level على المستوى الخلوي. In the routine laboratory environment, human cytogenetic is almost always concerned with light microscope studies of chromosome. واستخدم الميكروسكوب اللايت اللي هو الضوئي على مود ادرس الكروموسوم. Almost all human cytogenetic studies involve the examination of dividing cell population by blocking cell division at metaphase with inhibitor of spindle formation. The nuclear membranes breaks down and chromosomes condensation takes place as usual. الغشاء النووي اللي يتكون هنا راح ينكسر and chromosomes condensation takes place، والكروموسومات راح تبتدي تتكثف. But the chromosomes fail to organize themselves into a metaphase plate. بس الكروموسومات هنا ايش راح يصير؟ ما راح يقدرن يرتب نفسهن على شكل الميتافيس. فاذا بهاي المرحله الغشاء النووي راح ينكسر وراح يبدي تكثف الكروموسوم يشتغل، والكروموسومات راح يفشلن بتنظيم روحن وتجميع روحن والترتيب روحن على طور او على ضوء الميتافيس بليت. هسه راح نجي على البلاد كلتشر. Blood is one of the most accessible human tissues for chromosome analysis because growth potential after mitogen stimulation is excellent. الدم أحد أهم المواد أو الأنسجة داخل الإنسان أهمهن لتحليل الكروموسوم اللي يستند عليه، بسبب إنه النمو مال هذا الكالتشر راح يكون احتماليه انه الميتوجينيتك الستيميوليشن تحفيز مال الميتوجين راح يتدخل به، وبالتالي راح يكون واضح هذا الكالتشر من اشتغلاني، وبالتالي راح يعطيني نتائج واضحه. is excellent. It is also one of the easiest tissues to study because the cell cycle is well categorized. وهنا ايضا سبب اخر انه ليش هذا احسن شيء انا اقدر اشتغل عليه، لانه اكثر نسيج سهل انا اقدر اشتغل عليه، لانه السيل سايكل دوره حياه الخليه تكون مالتها المواصفات، خلينا نقول او شلون نوصفها، انه نقول مثلا الحدود مالتها او المكونات مالتها اللي بداخلها تكون كلش واضحه من اشوفها، فبالتالي راح تسوي لي سهوله انه اقدر اشخص هذا المرض. The cell can be synchronized of the preparation of long chromosomes with high resolution binding, and rapid results can be obtained by sufficient mitotic figure are available for analysis after من يومين إلى 3 أيام بالكالتشر. blood cells involved and how can be stimulated. شلون اقدر احفزها؟ الدم يحتوي على انواع مختلفه من الخلايا. In normal blood neither red blood cells nor platelets contain nuclei. ما يحتوون الخلايا الدم الحمراء والصفائح الدمويه اللي نطلق عليهن الارثروسايتس الخلايا الدم الحمراء، والبليتلتس ثرومبوسايتس ما يحتوون على نواه بداخلهم. ف spontaneous
spontaneous division among unstimulated white PC either in vivo بالداخل أو بالخارج are rare نادر unless the individual form whom they are derived had blast cells in the peripheral blood. The challenge which arises in samples for cytogenetic analysis is to induce some of these white cells present in blood sample to divide as well known the types of white PC in blood اللي هن granulocytes والmonocytes والlymphocytes. الليمفوسايتس تي سيل راح تكون بها تي هيلبر والتي سبرسر والتي سايتو توكسيك اللي هي السميه. هذين يختلفن من وحده للاخرى. نورمال ادلت يحتوي على 70% من الليمفوسايتس والتي lymphocytes the reminders are B lymphocytes so it becomes the cell of choice. Short-term blood culture depends on the ability to find cellular growth factors والكالتشر زراعة البلاد تعتمد على قابلية المواد الوراثة الخلوية انه وحدة تكون مكتملة ويا الثانية اللي هي الميتوجينز which will induce resting or quiescent T lymphocyte to divide by activating complex pathways which involves شلون راح تتفعل هاي عن طريق تفعيل الممرات اللي تكون معقده اللي من ان الممرات معقده او المسالك المعقده من ان اللي تي سيل انتيجينز ريسبتورز كومبلكس والتيروسين كاينسز والليمفوكاينسز هذول ثلاث انواع يكونن الباثويز الكومبلكس. There are several lymphokineses. The most important one of PHA stimulated response interleukin اهم واحد من عندهم اللي هو هذا interleukin type 2. هسه راح نعرف الميتوجينز والميوتاجينز والmutation. Mitogenes they are numbers of the agents other than PHA اللي هو phyto lymphagglutinin والinterleukin type 2 or EBV which will cause blood cell to become mitotically active in cell culture. هذا الميتوجينز. الميوتاجينز are neutral or human mad agents عوامل داخل جسم الإنسان تكون محايدة أو طبيعية physical or chemicals مواد كيميائية أو مواد physical which can alter the structure of sequence of DNA and cause higher rate of mutation. تكون سبب على تغيير structure مال DNA يعني سيكونسات متعدده بالدي ان اي فهاي احد اسباب تغيير هذا التسلسل مال الدي ان اي راح تسبب لي بالتالي طفره كبيره كلش موجوده بالكروموسوم. Mutation is a sudden and permanent transmissible change تغير دائمي وبشكل مفاجئ للدي ان اي backbone of the gene عمود الفقري للدي ان اي مال الجين when the chemical structure of the gene undergoes random modification من تمر التركيبة والهيكلية الكيميائية مال الجين بتغيرات عشوائية أو تحديثات عشوائية. The altered genes may continue to replicate in their changed form during the cell division unless other mutation occur or rapid by repair mechanisms. هاي بالنسبة للmutation. هسه راح نجي على preparation of chromosomes from human peripheral blood lymphocyte. أول شيء عندنا standard blood culture اللي هو يتكون من الهامز الFA F10 or RPM1 1640 culture media. هالمكونات مالته والفيتال كالف والBHA والبنسلين والستريبتومايسين والL-glutamine والكولسيمايد والKCl with 3 parts of methanol to 1 part of glacial acetic acid. هاي مال standard blood culture. هنعرف شنو الفيتال كالف serum is very important to culture media because it's enriched. ليش؟ لأنه هو غني بالمواد بالبروتينات that is used to cell growth and division اللي هي هاي نستخدمها بنمو الخلية والانقسام. الBHA
used as اللي هو phytohematoglutenin used as mitogene to activate the lymphocytes to become mitotically active and that used for. هل هذا استخدم على مود يفعل لي الليمفوسايتس الخلايا الليمفاويه ويكونوا فعالات بطور الميتوسيس، وهذا يعتمد على شنو الوايت بي سي solution وستيميوليشن وايت بي سي for growth and division. محلول الوايت بي سي وتحفيز خلايا الدم البيضاء اللي قلنا وظيفتها مناعيه ودفاعيه، تحارب المواد الغريبه الفورين بوديز اللي تطب للجسم وتقضي عليها. The antibiotics it is used in culture media to prevent the growth of microorganisms، تمنع نمو الأحياء المجهرية الصغيرة. والكولسيمايد هذا أضيفه قبل الهارفستنج. It acts as arresting agents because it prevents cell division in metaphase. هذا راح يشوف المواد الفورين بوديز الغريبة وراح يقضي عليها. الكولسيمايد would destroy the spindle fibers during the metaphase, so the two sister chromatids of chromosomes still attached, and then allow us to examine the chromosome at its contracted form. KCl, it is a hypotonic solution used to enlarge the cell and make it easy to be ruptured and split out the chromosome inside it during the dropping. هذا راح يسوي للخلية تكون سهلة الانفجار والتكسر، وبالتالي راح اقدر احصل الكروموسوم اللي بداخله بكل سهوله من لما يعني يتم عمليه الصب. الفيكساتيف ميثانول اند جليشيال اسيتيك اسيد اللي هو هذا المثبت هذني الاحماض، وهاي الميثانول تكون مثبت بنستخدمه للكلتشر مالتي. It is very important to fix the chromosomes and make them hard and stiff to be broken. هاي ثبتن على الكروموسومات يقومن ما ينكسرن ويكونن صلبات ومكانهن ثابت. التشيو كارتشر بروسيجر، قلنا هذا البروسيجر مالتنا اللي هو اخذ 2.5 من الهيبرنايزد بلاد واخليه اضيف added to 4.0 من الكالتشر ميديوم اللي هو يحتوي البي اتش اي والمواد الانتيبيوتكس. الهارفستنج اضيف من 0.1 من الكولسيمايد ستوك سوليوشن بتركيز 10 مايكرو جرام الى الكالتشر مالتي ومع الشيك gently and return the incubator ووديه بالحاضنه ل3 ساعات. الكونتنت مالتي of the culture vessel into a centrifuge tube راح اخليهن بالسنترفيوج تيوب واخليهن بقوة 1500 راوند بير مينت RPM ل10 دقائق يفترن. اوخر السوبر ناتنس الشوائب and resuspend the pellet cells in 10 microliter of 0.075 potassium chloride solution was gradually added to her and suspension was mixed thoroughly. وراها السسبنشن اسوي له ميكس بطريقه مناسبه. cells were incubated والخلايا هنا راح يكون بالحاضنه بدرجه حراره 37 بالووتر باث 30 دقيقه and inverted occasionally. التيوبات راح اعيد سنترفيوج مرة لوخ بقوة 1500 10 دقائق واوخر السوبر ناتنس مالتها واخذ 10 مايكرولتر من prepared الفريزر chilled fixative solution اللي هو الميثانول والاسيتيك اسيد. The fixative must added slowly but at constant rate. والفورتكس ميكسر هنا راح استخدمه على مود امنع اي خليه من تكون صلبه وما تتجمد، واخليه بالرفرجريتر بدرجه حراره 4 سيليزي لساعه واحده بس يكون ما يتجمد كلش قوي. يعني هذني انا الامور من اتخذهن ومن اسويهن لازم اضل عيني عليها. التحليل لازم كل ساعه تشيكه. tubes were recentrifuged at 1500 القوه الار بي ام لهاي بالسنترفيوج القوه مالته ل10 دقائق واوخر سوبر ناتنت واخذ 10 مل من الفيكساتيف. This procedure repeated 4 times. هذا البروسيجر هنا اعيد 4 مرات. After the last wash
1 ml of the fixative solution was added, resuspended, and made ready for slide preparation. هنا هسه من ما خلصت هنا وكملت الاجراء مالتي راح احضر السلايد. انا بدي اقراه بالميكروسكوب. Slide preparation cells suspension dropped using the Pasteur pipette. استخدم Pasteur pipette onto a pre-cleaned slide. على السلايدات اخلي هنا القطرات مالتي dipped in coiled distilled water and allowed to 4 or 5 drops of cell suspension to drip onto the slide from a length at least 30 سنتيمتر. من انا استخدم البايبيت مالتي لازم ارفعها على السلايد بعد 30 تقريبا 30 سنتيمتر وذب او اخلي يعني 4 الى 5 قطرات على السلايد مالتي على مود ابدي الشغل. to assist metaphase spread على مود اساعد مرحله الميتافيس بالانتشار. prepare at least 4 slides from each culture. placed the slides to dry in warm place. من احضر انا السلايدات مالتي لازم على الاقل انا محضر 4 سلايدات وراها اخليهن بالهواء ينشفن. يلا اقراها. هذا كل اللي يتعلق باللاب 4 اللي هو السايتوجينيتيك. احد عنده سؤال بي؟ شباب هسه موضوع الاسئله يعني بقوه بعدين هذا فشي ان شاء الله ماكو صعوبه بهذا الموضوع. ان شاء الله اسئله سهله وواضحه. انتم مجرد من تقرون لازم تقرون يعني الماده بتركيز. انا من اقرا الماده اقرا المنطوق مال السؤال واقرا الشغلات المتضمنه بها مو قبل يعني ابوع عليها وامشي. انا ابوع المنطوق مال السؤال شو يقول لي المنطوق والمنطوق مال الماده ايضا شو يقول لي لانه هو تفهم السؤال نصف الجواب. فاذا من تقرون لازم تقرون بتركيز. اهم شيء المنطوق مال الماده اللي هو التوبك الفوق اللي ينكتب. هذا من تعرفوه وترجموه وتفهموه هذا تعتبر فهمتوا الماده. تمام. هسه عندنا اللكتشر الاخير اللي هو الخامس والسادس. كاريوتايبنج. راح نعرف شنو الكاريوتايبنج. is a display of chromosomes ordered according to length depending on the position of the centromere. حسب طول الكروموسوم وحسب اللوكيشن او موقع السنترومير الموجود بالكروموسوم. The chromosomes may be acrocentric هذن يكون ذكرناهن الكروموسومات هذن يكونن اشكالهن. النورمال فيميل كاريوتايب تكون الديزيجنيتد مالتها 46 اكس اكس والميل تكون الكاريوتايب مالته 46 اكس واي. راح نجي على الكشف كروموسومال ابنورماليتيز. عندنا هناك خلل او اختلال يصير بالكروموسوم راح نكشف عن هذا الاختلال يصير. The main chromosomal abnormalities are numerical aberrations اللي يتضمن a cell that contains multiple of 23 chromosomes in its nucleus is said to be euploid. الجود سيت هاي من يصير عندها الخليه 23 كروموسوم نطلق عليها الايوبلويد مصطلح. so the haploid gametes and diploid somatic cells are euploid. الخلايا الامشاج وخلايا الجسميه اللي خلايا الامشاج تكون هايبلويد احاديه وخلايا السوماتيك سيلز الجسميه تكون دايبلويد نطلق عليها مصطلح الايوبلويد. البوليبلويدي المتعدد صبغات means the presence of complete set of extra chromosomes in the cell. complete set موجود بيها بس كروموسومات اكثر بعد هم بزياده متعدده هاي الكروموسومات بيها. This seen in commonly in plants. هاي وين اشوفه هذا؟ اشوفه بالنباتات البوليبلويدي. Polyploid also occur in humans وايضا اشوفه همينه بالبشر او بالانسان. ترايبلويدي والتترابلويدي. Triploidy 69 chromosomes in each cell nucleus. The karyotype for this condition is 69 tri اللي هو الثلاثي XXX اللي هو احنا عندنا هنا مثل ما وضح قدامنا 23 في 3 يطلع لي ال 69 اللي هو تراي ثلاثي. واحنا ذكرنا فوق ال 23 هنا الخليه تتكون من 23 كروموسوم نطلق عليه ايوبلويدي. التترابلويدي اللي هو الرباعي تترا 92 chromosomes in each cell the nucleus. The karyotype بكل نواة خليه يحتوي على 92 كروموسوم. الكاريوتايب مالته اللي هو التنميط النووي مالته 92
اكس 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 مثل ما ملاحظين هنا 4 اكس اللي هو بالتترابلويدي. الخليه اللي ما تحتوي على 23 كروموسوم بالنوعيه مالت النيوكليوس it says to be انيوبلويدي. اذا ما تحتوي على 23 نطلق عليها انيوبلويدي، واذا تحتوي على 23 كنا نطلق عليها ايوبلويدي. هاي الخلايا contain missing or additional chromosomes، تحتوي على خلايا مفقوده وخلايا اضافيه من الكروموسومات بالكروموسومات. usually one of chromosome is affected، اللي هو عاده شلون نقول هذا الكروموسوم اللي راح ينفقد او اللي راح يكتسب يكون بس واحد مو هواي. هسه راح نيجي على المونوسومي والترايسومي. منين يتكون المونوسومي؟ the presence of only one copy of chromosomes in the diploidy cell، والترايسومي the presence of 3 copies من 3 نسخ من الكروموسومات، اللي النسخه ال 21 وال 18 وال 13. ال 21 ترايسومي اللي هو 47 XY بلس 21. وين هذا؟ شوفه من 1 الى 800,000 وين باللايف بيرث making it the most common aneuploidy، اكثر واحد شائع بالانيوبلويد. الترايسومي اللي 18 47 اكس واي 18 بلس also known as Edwards syndrome، متلازمة Edwards is the second most common autosomal trisomy with prevalence of about 1/6000 live births، اللي هو هذا نلاحظ به متلازمة ادوارد، ويكون ثاني اكثر نوع شائع بالاوتو سومال اللي هو بالانيوبلويد. الترايسومي اللي 47 اكس واي بلس 13 this condition is also termed Batau syndrome is seen من 1 إلى 10,000 بيرث. هذا من يصير عندي الترايسومي 13 اللي هو هذا مات الرقم راح يسبب لي هاي المتلازمه متلازمه باتاو. وان شاء الله احنا راح ناخذ بالمحاضرات السابقه عفوا اللاحقه هذني السندرومز كل وحده من عندهن وشنو تسوي وشنو الكومبليكيشنز مالتها. الستراكشرال ابريشنز النوع الثاني اللي هو بي in addition to lose or gain a whole chromosome part of chromosomes can be lost or duplicated، جزء من الكروموسومات يقدر ينفقد لو يتضاعف and the arrangement of chromosome proteins can be altered، وترتيب البروتينات كل واحدة بها ترتيب خاص راح يتغير هنا ترتيبات بالstructural aberrations. The chromosomal breakage may be increased in the presence of certain harmful agents called clastogenes. هنا الكروموسوم راح ينكسر and may be increased in the presence of certain harmful agents، وهنا راح الكروموسوم هم يزداد بوجود عوامل خطرة ومؤذية للكروموسوم اللي اسمها clastogenes. Translocation in the interchange of the genetic materials between non-homologous chromosomes بين الكروموسومات الغير متجانسة أو متماثلة. الترانسلوكيشن تغيير المكان. الديليشن اللي هو جاي من ديليت المسح it is caused by chromosome break and subsequent loss of genetic material. النتيجة مال هذا الديليشن جاي من انكسار بالكروموسوم أو تغيير بالمواد الجينية اللي بداخله. A single break leading to that includes the chromosome tip called terminal deletion. When two breaks occur and the material between the breaks is lost, an interstitial deletion is occurs. من يكون هناك انكسارين والمواد الداخل الكروموسوم تنفقد أو تنمسح أو تنكسر، an interstitial deletion is occurs. يعني أستاذ إبراهيم بلا زحمة عليك. نعم تفضل. أستاذ ما نزلت لنا الاستمارة للمسائي مال الحضور. استمارة المسائي ويا المسائي. احنا اليوم هسه محاضرة الصباح، المساء ان شاء الله ناخذكم بوقته. مو احنا حاضرين ويا الصباحي، حضر مرتين؟ المسائي والمسائي والصباحي ويا الصباحي، انا راح اخذكم الصباحي هسه ناخذ والمساء ان شاء الله ناخذه بوقته. مو انا هسه اخذت وياهم محاضرة، وين اسجل اسمي؟ اسجله من تجيكم الاستمارة مال المسائي. ماشي. تسلم حبيبي. هسه ring chromosomes. Deletions sometimes occur at both tips of the chromosome. في النهايتين من التب مالت الكروموسوم. The remaining chromosome ends
then fuses to form a ring chromosome. The karyotype of female with ring chromosome would be 46XX low r small r x. هذا الرينج اللي حلقي هنا مثل ما نلاحظ هنا الرينج كروموسوم هذا شكله. الدوبليكيشن الكروموسوم المضاعفات duplication or partial trisomy of genetic material can be caused by an unequal crossover during meiosis. خلال المايوسيس راح يكون هناك عبور للكروموسومات وراح يصير duplication بها. طبعا duplication tends to produce less serious consequence than deletions. تكون هنا المضاعفات او التضاعفات الموجوده بالدوبليكيشن كروموسومز تكون اقل خطوره من الديليشن من هذا النوع. Because a loss of genetic materials is more serious than the excess genetic materials. هسه راح نجي على الانفيرشنز. An inversion is the result of two breaks of chromosome followed by reinsertion if the missing fragment and it's at its original site but in inverted order. هنا يكون راح تنفقد قطعة من الكروموسوم بالinversions. This chromosome symbolized higher chromosomes اللي تكون راح تنفقد هذني تكون السيمبل مالتها ال A وال B وال C وال D لحد ال F might be يتغيرن ال F E D C P A after an inversion. Inversion seldom produces diseases but when interrupted the factor اللي هو هذا ال VIII gene for example is produced hemophilia. من يعترض ان هذا الفاكتور راح يسبب لي المرض الهيموفيليا. والايزوكروموسوم اللي هو اخر واحد بيهن formed by the mirror image copy of chromosome segment including the centromere اللي هو هذا يكون كروموسوم mirror image. هذا شكله شلون يكون مثل مرآة واحد عكس الاخر مثل ما لاحظ هنا ال A وال B مالتنا راح يصير بي ال A وال B مثل بالعكس راح يصير مرايه قدام مرايه. فايش راح يصير بيها واحد عكس الاخر ال A وال B راح يصير BA. هنا ال EDC راح يصير CDA بالعكس وهكذا. تمام. هاي محاضرة اللاب 5 وال 6. اكو حد عنده سؤال طلاب؟ تمام. هذا هو. اذا ما عندكم سؤال تفضلون تقدرون تاخذون راحتكم. شكرا لحسن الاصغاء طلاب. نشوفكم ان شاء الله بالاسبوع المقبل. مع السلامة.